بزاف منا ملي كيبغي يدير شي مشروع اولا شي ستور اولا شي بيزنس اولا شي براند، اخر حاجه كيفكر فيها هي الاسم ديال داك المشروع ديالو. الوغ كو هذه حاجه مهمه، ماشي حتى الدقيقه 90 منين نبغي ندير مثلا المشروع ديالي نجي عند صحابي ونقول لهم وبالزربه فكروا لي في شي سميه. لا، خصنا ضروري ناخذوا وقتنا ونعرفوا الاسس ديال اختيار اسم مناسب لهذاك المشروع ديالنا اللي غادي يثير الانتباه ديال الفئه المستهدفه ديالنا. اليوم في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هما الخطوات باش نختاروا اسم يكون بارز بين المنافسين، يكون اسم مميز، ونشوفوا 3 ديال الحوايج اللي خصك ضروري تجنبهم باش تختار واحد الاسم مناسب. الموضوع الاساسي ديالنا اللي هو اختيار اسم مناسب للبراند ديالنا. من بين اهم الصفات اللي خصك تركز عليهم هو انه يكون اسم قصير، وماكسيموم الى كثرنا يعني في الكلمات ما نفوتوش 3 ديال الكلمات، حيت فوق 3 ما يقدرش العامل انه يتفكروا. ومن بين اهم الصفات اللي غنركزوا عليها حتى هي انه يكون ميمورابل، يعني خصو يكون بالضربه كيلصق في الذهن ديال الناس وبالضربه يتفكروه. ومن الاحسن يكون شي اسم اللي بسيط، يعني سهل في التهجئه، سهل في الكتابه، سهل في التفسير، سهل في القراءه. يكون اسم ذو معنى، وخصوصا الا كان عنده شي صله بالنشاط التجاري اللي كدير اولا بداك السيكتور اللي انت فيه مثلا. وخصوصا هذا واحد النقطه بغيت نهضر عليها، الا كان كيغوفليتي ولا كيعكس البي او دي. بي او دي هي نقطه الاختلاف اللي انت كتدخل كتنافس بها في المارشي، حيت ما يمكنش تبدا واحد المشروع وانت ما عندكش واحد النقطه ديال القوه اللي غتنافس بها. علاش؟ حيت ضروري وديما تنقولها خصك تصور راسك هذا السؤال: علاش الناس غادي يجيو عندي انا وما غيمشيوش عند المنافس ديالي؟ هذيك الحاجه اللي غيجيو عندي عليها الناس هي نقطه الاختلاف. والا كنتي دايره في اسم تجاري غتكون شي حاجه غير ناضيه. الا كان شورت ميمورابل وكان كيعكس البي او دي شي حاجه واعره، نقدر انا نعطيك 10 على 10. نعطيك مثال: كاينه واحد المدرسه سميتها نوت كورسز اللي كتعلم الانجليزيه، ولكن ما كتخدمش بالاساليب التقليديه، يعني ما كتخدمش بليكو، كتخدم غير بالكومونيكاسيون. الناس كيتجمعوا في قسم كيبقاو يهضروا بيناتهم بلونغلي، اللي غلط شي غلط كيصحوا ليه الاخر. يكون اسم قابل للتوسع، ما نخليوش ضيق الافق ولا محدود، ولا نربطوه مثلا بشي منطقه جغرافيه معينه. بحال دابا كنشوفوا مثلا الناس اللي كيبداو ليفغور اكادير مثلا، المهم الشركه الجنوبيه شي حاجه عندها علاقه بواحد المنطقه، لا نخليوه جينيرال. تخيل معايا دابا جيف بيزوس مؤسس شركه امازون في الاول كان كيبيع غير الكتب اونلاين، كان ممكن انه يدير مثلا اونلاين بوك. وتخيل دابا كون دار اونلاين بوك ودابا ولا كيبيع اي حاجه طاحت لك على بالك في الستور ديالو اولا في ديك البلاتفورم ديالو. علاش؟ حيت هو ديما كان كيفكر عنده واحد الفيجن مستقبليه لديك البلاتفورم. دونك خصنا ديما نشوفوا واحد الاسم اللي يكون عنده قابل للتوسع وما يكونوش عنده حدود، ويكون جينيرال اللي يقدر يجي لينا مع كاع يعني كاع لي زاكتيفيتي اللي غادي نديرو في المستقبل. ما يكونش اسم شائع الاستخدام، مثلا ستور ماروك، مطعم السعاده، متجر الورود ولا متجر الزهور ولا شي حاجه بحال هكا مثلا. حيت هاد الاسماء خاصك تخسر عليهم ميزانيه كبيره باش تبراندي السميه ديالو. بحال مثلا ابل، اسم اللي شائع اللي عندنا ديجا في الثقافه ديالنا ولا عندنا في اللغه ديالنا، ولكن حطوا عليه ميزانيه كبيره لدرجه انك انت ملي كطابيه في جوجل كتخرج لك الشركه ديال ابل قبل من الاسم اللي معروف به. يعني وتا الا قلت لك مثلا ابل كطيح لك في بالك الشركه ولا البراند هي الاولى قبل ما يطيح لك الاسم اللي ديجا عندنا في اللغه ديالنا ولا الاسم المعروف به. فيرجن كذلك، الا درتي فيرجن كيخرج لك فيرجن ميغا ستور، هو الاول في مواقع البحث، الوغ كو فيرجن كلمه اللي شائعه في اللغه ديالنا. كاين بزاف ديال الطرق اللي نقدروا نلقاو بهم الاسم المناسب. اول طريقه هي الاسم الشخصي. دابا كاينين علامات تجاريه اللي معروفين وتسموا بالاسماء ديال المؤسسين ديالهم، مثلا كالفين كلين، دانيال ويلينغتون. وكاينين اسماء ديال شركات اللي مسمين بالاسماء العائليه ديالهم بحال باربري، ديزني ايتترا. وكاينين براندات اللي مثلا المؤسس ديالهم خدا جزء من الاسم الاول والاسم الثاني ودمجوه، بحال اديداس سميتو اديداس لير وسمى الماركه ديالو اديداس. ولكن بحال هاد الاسماء خاصهم واحد الميزانيه كبيره باش تسوقهم في المارشي، حيتاش نتايا ما كتكونش معروف. سينو كتمشي بداك الكونسيبت ديال يو هاف تو براند يور سيلف before brand your business، يعني خاصك تبراندي راسك وتكون انت اصلا علامه تجاريه للماركه ديالك، حتى الا سميتي الشركه ديالك بالبراند ديالك اولا بالاسم الشخصي ديالك تكون معروف. كاينه الطريقه الثانيه هي انك دير اسم بناء على المشكله اللي كتحلها. مثلا الا كنتي كتبيع منتجات ديال الوزن الزائد ولا اللي كيحاربوا السمنه، تقدر دير مثلا ستور سميتو سور بوا.
كيقدر فاسيلمون انه يجذب الفئه المستهدفه اللي عندها وزن زائد. يعني المشكله كتكتبها في لو نون دو دومين، المشكله كتكتبها في الاسم ديال العلامه التجاريه ديالك. اولا مثلا تقدر دير اسم اللي كيدل على الخدمه اللي كتقدمها، مثلا ليفغور ماروك. اوتوماتيكمون الناس كيعرفوا ان شركه ديال لا ليفريزون. مثلا مركوب، كنسمعوا دابا مركوب بوان اما، ولا المهم هاد الشركه ديال مركوب اوتوماتيكمون كنعرفوا انها عندها علاقه بالترونسبور. دونك اسماء اللي كتدل على المشكل اللي كتحلو نتايا الشركه ديالك او لا سيرفيس اللي كتقدمو الشركه ديالك. كلمه فرديه اللي كنزيدوا عليها واحد التغيير بسيط، مثلا فايفر ديجا كلمه اللي متداوله وكاينه، وزادوا عليها واحد اخرى ولات كتكتب بحال هكا. دونك نقدروا نزيدوا مثلا حرف ولا جوج احرف ولا نحيدوا حرف باش كنقدروا نخليو تقريبا نفس المعنى، ولكن كنبدلوا غير في الاسم. غير هاد الاسماء خاصو واحد الميزانيه شويه باش كتبراند السميه في السوق. كاينه طريقه اخرى اللي هي متداوله، اللي هي دمج كلمتين في نفس السيكتور، يعني في نفس القطاع. مثلا نتفليكس هي كلمه مشتقه من نت يعني انترنت، وفليكس هي كتعني واقيلا فيلم باللغه العاميه، وجمعوهم وعطات كلمه ديال نتفليكس. كاينه ريسامون واحد السيده خدمت معاها، عندها واحد الشركه اللي كدير لو سيرفيس ديال غارديناج ونيتواياج، وبقينا كنقلبوا على شي سميه ديال الشركه، ولقينا مثلا خدينا الاسم الاول ديال غارديناج وخدينا اسم الاول ديال نيتواياج ودرت ليها غارنيت. كاينه طريقه اخرى، هو انك ممكن تترجم مثلا هذاك النشاط ديالك ولا داك لو سيرفيس اللي كتقدم ولا حتى هذاك البرودوي اللي انت كتبيع بشي لغه اخرى، مثلا بالتركيه ولا اليونانيه، اسبانيه، الصوماليه. مثلا الا كنتي كتبيع لي شوميز وداك ستور كيبيع لي شوميز، ممكن تسميه شاتي، هذا اسم ديال لي شوميز بالصوماليه مثلا، ولا كوباشكا صعيبه شويه بالروسيه، كاميجا بالطليانيه. شي اسم اللي يكون هكا سهل بسيط وشاتي عجباتني. المهم ممكن انك هذاك لو برودوي اللي كتبيع ولا هذاك النشاط ديالك ترجموه بزاف ديال اللغات، وتشوف شي لغه اللي بسيطه وسهله وبالزربه كتلصق. كاينه طريقه اخرى وهي الاختصار، بحال مثلا كنتاكي فرايد تشيكن KFC بحال هكا. ممكن خصوصا الا كان شي اسم اللي فيه لي فوايال يعني ا او اي اتسيتيرا، كيكون اسم زوين وكيكون سهل انك دير ليه الاختصار. دابا غادي نشوفوا شنو هما الادوات اللي نقدروا يقترحوا علينا اسماء زوينه ويعطيونا افكار جديده، ونقدروا نبدعوا في الاسم التجاري ديال العلامه التجاريه ديالنا. كاينين هادو سون دي جينيراتور دو نون اللي كيقدروا يعطيوك ولا كيختاروا لك اسماء اللي ديجا ما كاينينش وكيتصاوبوا سبيسيالمون بور توا. وكاينين دي جينيراتور اللي كيقدروا يوصلوا معاك حتى ل 2 مليون ديال الاسماء، بزاف ديال لي بروبوزيسيون اللي كيقدروا يعطيوك. بحال مثلا هاد وورد لاب سي ان جينيراتور اللي كيقترح اسماء زوينين وغراب. المهم هنايا تدير واحد لو مو كلي ولا كدير دو مو كلي على لو سيكتور مثلا ولا لاكتيفيتي اللي كدير ولا لو برودوي اللي كدير، وهما تي بروبوزيو لك. كاين هذا اوسي، هذا سان جينيراتور، وكاين جينيراتور ديال شوبيفاي باش ما نكثرش عليكم، وكاين هاد بيزنس نيم جينيراتور سميتو نيمليكس. دونك هادو تقريبا 4 ديال لي جينيراتور دو نو اللي تقدروا تخدموا بهم. ومن بين النقاط اللي خصك تجنبهم هو انك تشوف هذاك الاسم ديالك واش ما كيعنيش شي حاجه مختلفه في شي ثقافه اخرى ولا في شي دوله اخرى، سواء عرقيا او لغويا ولا دينيا اتسيتيرا. المهم ديما خاصو يكون عنده واحد المعنى اللي مزيان باش ما ياثرش لك على البيزنس ديالك. زائد انك خاصك تشوف هذاك الاسم واش غير مكرر، الا بغيتي تاخذ ليه النطاق ديالو يعني الدومين نيم ديالو واش كاين ديسپونيبل في .com .ma اتسيتيرا. وخاصك تشوف حتى قانونيا واش ديسپونيبل الا بغيتي ديرو شركه ولا بغيتي تاخذ مثلا سيرتيفيكا نيجاتيف ديالو وتسجلوا ديري سجل تجاري ديالو. باش نديروا واحد الخلاصه لهاد الحلقه، اسم تجاري ناجح خص يكون بسيط، قصير، واضح، ما كيتنساش، بارز بين المنافسين، القدره باش نسجلوه قانونيا، يكون نطاق شاغر في جوجل، ما يكونش كيعني شي معنى مختلف في شي ثقافه اخرى او لا في شي دوله اخرى. دونك هذه هي الخلاصه ديال هذه الحلقه. كنتمنى انني نكون فدتكم. الا كنتي اول مره كتشوفني دير ابوني ولايك واكتيفي لا كلوش باش يوصلك كاع الجديد، ونتلاقاو في فيديو اخر.